صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ما أشد حر هذا اليوم. اللهم أجرني من حر جهنم. اللهم أجرني من حر جهنم. اللهم أجرني من حر جهنم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ما أشد حر هذا اليوم. اللهم أجرني من حر جهنم. اللهم أجرني من حر جهنم. اللهم أجرني من حر جهنم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ما أشد حر هذا اليوم. اللهم أجرني من حر جهنم. اللهم أجرني من حر جهنم. اللهم أجرني من حر جهنم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ما أشد حر هذا اليوم. اللهم أجرني من حر جهنم. اللهم أجرني من حر جهنم. اللهم أجرني من حر جهنم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ما أشد حر هذا اليوم. اللهم أجرني من حر جهنم. اللهم أجرني من حر جهنم. اللهم أجرني من حر جهنم. لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله. ما أشد حر هذا اليوم. اللهم أجرني من حر جهنم. اللهم أجرني من حر جهنم. اللهم أجرني من حر جهنم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. ما أشد حر هذا اليوم. اللهم أجرني من حر جهنم. اللهم أجرني من حر جهنم. اللهم أجرني من حر جهنم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. ما أشد حر هذا اليوم. اللهم أجرني من